هذا ولا هذا؟ هذا. يعني ما شاء الله. والله. حلوة حلوة والله، تلخبط شيء يلخبط. جمد حالك جمد حالك. يا ما شاء الله. وين؟ هو أني قاعد أضرب الجرس ولا أقلب محطات تلفزيونية؟ هو هو علينا، شي حدا يفتح الباب. أنا بفتح بابي. إذا حدا سأل عني اليوم أنا ماني موجود هون. حاضر. أهلين أمور. هو أنا قاعد أفتح باب الجنة عشان كل الحوريات موجودة عندكم؟ شو أمرت؟ لا قصدي أبوك هان؟ لا مانو هون. وإيمتى تيجي؟ بابا إمتى بتجي؟ ولك تضربي انت واللي بيقول لك انا ماني هون، فوت يا جوا لشوف. امور استاذ. ودي شيء لوجه الله. ما عنا. والله ما بي معك قرشين يعني تندي، والله فقير أني. ما عنا. ما عندكم شحاطة شغلة يعني قديمة تنطونا إياها؟ ما عنا. لك يا أخي ما عنا. كله ما عنا. إيش رأيك تجي تشحت معنا؟ عجبتني.